السلام عليكم، شلونكم اصدقائي؟ ان شاء الله بخير. طبعا احسن mod تجيب بيه لقطات، طبعا هذا ال mod كلكم تعرفون، mod ال WoW. بيه كثير يعني مودات map، بس هذا شيء خنفشاري. بس المشكلة انه مو كل الشطات من تشط بالموتور تصير صح، يعني مثل ما تشوفون نوبات واحد يقع، يعني الموتور ما يشط. لا تنسونا بال like واشترك بالقناة اذا مو مشترك، واهم شي تنطينا like، وشكرا.